السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي احنا معانا يا جماعة آه، موتور مساحات عربية اونو، الازاز الخلفي. تمام. دلوقتي معانا مشكلة في الاوتوماتيك بتاع الموتور، اللي هو بيحدد نهاية المساحة تقف فين. تمام. دلوقتي كان معانا مشكلة اللي هو الكتاوت، اللي هو دوت باظ. تمام. فاحنا دلوقتي ده صعب ان احنا نلاقيه، مفيش اوتوماتيك بيتباع، يا اما الموتور على بعضه يا اما بتشغله دايركت من غير اي اوتوماتيك ولا حاجه. فاحنا اللي استغنينا عن الكتاوت دوت فايه، اشترينا كتاوت غيره. تمام. 4 ريشة او 5 ريشة مش هتفرق. تمام. مش هتفرق 4 او 5. هو دوت 5 فهيشتغل معانا ال4 او ال5، لان هو بيشتغل ب4 اطراف بس، 2 تشغيل واتنين اللي هما بيقفلوا الدايرة بتاعت الكتاوت، لان الريشتين اللي هما دول ما بيستحملوش قوة الموتور في تشغيل في الشارج. فدي معمولة ان هي تشغل حاجة ضعيفة كتاوت. فاحنا في دلوقتي ايه، وصلنا الكتاوت بدل الاطراف بتاعتها من هنا من جوه، وصلنا اسلاك وقفلناها. تمام. معلش يعني. تمام. ادي ايه الاوتوماتيك ركبناه، وادي الكهرباء بتاعت البطارية. المفروض بوصل طرف هنا وطرف في النص والطرف الاخير اللي هو بتاع التشغيل. بس دولت احنا ايه مركبينهم، بدل ما اركب عشان الفيشة مش معايا، فمركب فين؟ في الكتاوت على طول الاسلاك مع بعضيها. تمام. فاحنا دلوقتي عشان بعد ما وصلنا الدايرة بتاعتنا كاملة وخلاص الكتاوت، فاحنا التشغيل اللي هو اهو كده. كده في مشكلة حصلت معايا، لحظة نشوفها فين. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي كده فصل كده، ادينا تشغيل من التابلو كده، نهاية المساحة وقفت كده. ادي لقطة كده ايه، اشتغلت، خدت الدايرة بتاعتها كاملة، راحت واقفة في النهاية. انا لو عايز اشغل على طول بشغل على طول، لا كده. اخر ما بشيل ايدي بتقف، منين ما بشيل ايدي بتيجي تقف في نهاية البربيز بتاع العربية. تمام. ودي هي. لو عجبك الفيديو سجل اعجاب، اشترك في الصفحة، دوس على زر الجرس، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله.